انت تحط زبيب؟ لا بسم الله ما حصل زبيب في لا اقول لها انا تحط زبيب، بعمل كسب وبحط انت عليه زبيب. انا قلت الحمص ممكن هي ضربت في دماغه زبيب. لا انت قلت زبيب. لا بس ما بتحطش فيها عايز زبيب من اصلا. جنب امك عين. انت كنت عايز تقولي حمص بس قلت زبيب. ممكن بقى هو حد سمع غلط او حد قال غلط. هي قلبه. جل من لا يسوى. ممكن السلام عليكم. ازيكم يا ناس يا طيبين؟ تصدق ده تاخد معلقه بحسبها بتسلم بقول له حبكت تسلمها على الاكل. عاملين ايه يا ناس يا غاليين؟ ازيك يا حبايبنا انت بتديها لها ولا ما تلخبطوناش؟ صلوا على عليه النبي. الصلاه والسلام. صلى على الحبيب. قلبك يسيب. طبعا كله عايز يعرف ديت ايه. اه دي اكله على فكره من النوادر اما بنعمله كده يا امه كده. كله عايز يعرف ديت ايه. احنا مش هنقول لكم ديت ايه. بنعذبهم معانا كده يا دود. ديت اكله ايه؟ دي اكله ايه؟ اكله عالميه. اكله عالميه. يعني اقول لكم خلاص عشان ما تزعلوش. قول لهم خلاص يا سيدي. ديت كوسه بالحمص. بالحمص. خجاي. اتفضلوا معانا بقى يا ناس يا طيبين. طبعا حد يسأل دلوقتي احمد فين؟ احمد مش هنا يا ولاد. احمد في شغله. احمد في الشغل بره. احمد شغال في اكسسوار المحمول. لو اي حد عايز اي حاجه يقول لاحمد، يقول لي وانا اقول لاحمد يجيبها لكم. اللفه دي. ما أنا عشان احمد هيجيبها ب5 ايه هيداني او نقوم بيعها ب7. انت هتتاجر عليهم بقى. هو اداني ب5 هديها لكم ب7، مش هكتر اكتر من كده ما تقلقوش. لا امين. لا وبيقول اي حاجه في اكسسوار المحمول خلي احمد يجيبها لكم. طب وايمن اي بقى؟ لا اي علاج. لا ربنا يبعد عنكم. ربنا يبعدكم عن اي. لو بس عنده منتجات برضو حاجات بقى شامبوهات بتاع اللي هي الحاجات البشر. صح يا ايمن؟ صح يا احمد ايمن في صيدليه بيتعلم الطب، هيطلع دكتور صيدلي. دكتور ايمن. لو حد عايز اي مستحضرات تجميل او حاجه من الصيدليه ربنا يبعدكم عن الادويه يا رب. يقول لي وانا اقول لايمن يجيبها. يقول له انا اقول له ايه عشان نتاجر عليكم برضه. بص يا رباب، بسيطه. لو جالك عريس لبنتك محسب ليا والله. ازاي؟ لو جالك عريس لايه؟ لبنتك وقال لك انا هروح اعيش في مدينه تانية. انا اصلا هو من مدينه تانية وهيروح يعيش في مدينه تانية، هتوافقي ولا مش هتوافقي؟ انا لو طايله بناتي يتجوزوا معايا يعني في نفس البيت، من امنياتي يمكن انا قلت قبل كده واللي متابعيني عارفين، من امنياتي ان يكون لينا بيت ولادي الصبيان والبنات يتجوزوا معايا في نفس البيت. يعني كل واحد يكون له شقه حتى البنات. هو المتعارف عليه الولاد اللي بيبقوا مثلا في بيت الاب. لا انا بتمنى يعني هي طبعا ممكن الزوج يرفض وهو ليه الحق لكده، بس انا بقول من امنياتي ان يكونوا معايا في نفس البيت. اوديهم بلد تانية ده مستحيل. طب لو في كل حاجه ايجابيه والله بس هي الحاجه الوحيده بس ان هي تعيش في بلد تاني. لا مستحيل والله. لو الصفات كلها عايزه اقول لكم، حتى هو لو غريب وقال هقعد معاكم في نفس البلد. تصدقني كنت لسه اسالك السؤال ده. استنى ما اساله لك بقى. طب اسال. عشان انت حرقت السؤال ليه؟ انا ما اعرفش انت هتساله والله. طب لو هو بقى من بلد تانية وانت قلت له كده لا مش هينفع تروح معاك، قال لي خلاص انا هعيش انا معاكم في نفس البلد، هتوافق ولا لا؟ لا هكون قلقانه برضو، عشان الواحد مهما يكون برضو مسيره بيحن لبلده. ممكن يجي وقت بعد ما يتجوزها بقى وخلاص الفاس وقعت في الراس هيقول لي اخدها واروح بلد. هعمل ايه؟ طبعا في الوقت ده مش هيكون في ايدي حاجه ان انا اعملها. لا ازاي مش في ايدك؟ في ايدك طبعا. هو اتفقنا بس هي بقى ممكن هو يأثر عليها وخلاص. لا انا هروح معاه، لا مش عارفه ايه. لا طبعا حتى مش في اتفاق. في اتفاق بس بتكون صعب بقى ان انت يعني هتخرب بيت عشان خاطر حاجه هي
هي المفروض يبقى احنا عاديه. بنحط احتمالات المشاكل من البدايه. يبقى من عشان كده بقولها ابقى قلقانه، فهرفض اصلا انه يكون في مكان غير، يعني ان هو مش في البلد اللي احنا منها يعني. لا انا ضد جدا جدا فكره ان واحده تجوز بنتها في اي مكان غير البلد اللي هي فيه. البنت لازم تكون في حضن اهلها وفي دفء اهلها وفي امان اهلها. يوم ما يكون فيها اي حاجه في لحظات الواحد يعرف يكون عندها، غير اما بتكون في بلد تانية لسه تركب مواصله، يعني هي لو باع حاجه على ما نروح لها يعني يكون حصل لها حاجه اصلا، يعني انتوا فاهمين قصدي. فانا لا، انا ضد فكره ان الواحده تتجوز في مكان غير اللي فيه اهلها. طبعا في ناس كتير ممكن تبقى معارضان الرأي، بس كل واحد حر. انا دماغي كده. كلمي يا دهب. هو اصلا مش الجواز اصلا، حد عارف يتجوز اصلا جوه ولا بره؟ الجواز صعب قوي قوي دلوقتي. سامعين يا دهب؟ كم واحده مع بعض؟ اساسا هو محدش عارف يتجوز. اساسا شروط الجواز المحطوطه اصلا اللي هي اتكلمنا فيها قبل كده 100 مره وهنتكلم فيها بعد كده آلافات المرات. اساسا الشروط اللي محطوطه ممنوع الجواز. الاهل بيدمروا اولادهم، يحسوا فعلا ان هم كانهم بيقولوا والله ما احنا مجوزين، مع سبق الاصرار والترصد. والله يعني دمار مع سبق الاصرار والترصد. طب هو يعني شروط ماديه مش طبيعيه، شروط ماديه مش طبيعيه. هتيجي منين الفلوس الجواز دي؟ فتمنع الجواز. هو الكلام بسيط بس العواقب صعبه، العواقب مصيبه. لا انتوا عارفين يعني ايه لما نمنع الجواز؟ عارفين ايه العواقب ده؟ ايه اللي هيحصل؟ هيحصل كوارث، اقسم بالله هيحصل كوارث. بس مش هينفع اقول. فاهمين بقى الكوارث اللي هتحصل؟ احنا بنقول ايه؟ نجمع يعني الجواز ده هو التجمع في الحلال. لما نمنع الحلال هم عارفين بقى. يبقى احنا بندفع ولادنا لايه؟ احنا بندفع ولادنا لايه؟ بندفعهم لليأس. والانسان لما بيكون في حاله يأس بيفقد توازنه، بيبقى فريسه سهله للشيطان ان هو يتحكم فيه ويضحك عليه. ونرجع نقول ايه؟ ده شباب بايظ، ده جيل ضايع. والله لا، والله ما ضيعوا الا اهله. والله الجيل ده ما ضيعوا الا الاهل اللي فرضوا. يعني اولا مبدأ الاحترام والاخلاق ما عادش موجود، ما عادش من شروط الجواز مبدأ الاخلاق والاحترام. فالشباب استغنى عن ايه؟ ما عادش موجود ازاي؟ الاهل استغنوا عنه يعني. الاهل استغنوا عنه، بس انت يعني مش موضح الكلام. ما عادش فارق مع الاهل، ما عادش فارق مع الاهل يعني ان العريس ده محترم وعنده اخلاق، هو عنده فلوس، دي اهم حاجه بالنسبه له. فاصبح الشباب استغنوا عن ايه؟ عن الاخلاق والاحترام. فما عادوش مهتمين بيه، لان هو ما عادش هو فارق معاهم دلوقتي يجيبوا فلوس باي طريقه وخلاص. باي طريقه. ودي مصيبه. السجون اغلبها شباب، السجون بقى اغلبها شباب لسه ما اتجوزوش. فده بسبب مين؟ بسبب الاهل دمروا اولادهم. المفروض اصلا لما يجي شاب زي ده بيعمل حاجه حرام عشان يجيب فلوس، انا عاقب اهله معاه. يعني لما يجي شاب لسه ما اتجوزش بيشتغل في شغلانه غلط، بيتاجر في المخدرات مثلا، ازاي انا احبسه واسيب اهله؟ ده هو اذا خد شهر حبس اهله ياخدوا 5 شهور. الاب اذا كان موجود، اذا الابن خد شهر حبس الاب ياخد سنه، لان هو اللي ضيع ابنه اصلا. فلازم يبقى في رحمه بولادنا، لازم يبقى في رحمه. هو طب ما احنا عندنا التجارب اصلا فاشله برضه. يعني حتى اللي جوزوا بناتهم بالمال، اللي باعوا بناتهم للي معاهم فلوس، تجارب فاشله. يعني برضه ما نجحوش في الجواز، ما نجحش. طب احنا برضه عمالين نكرر نفس التجربه مع انها اثبتت فشلها. عمالين نكرر نفس التجربه ليه؟ ما فيش مال حرام هيبقى حلو يا سمير.
هو اللي اتجوز بمال حرام، هو تفتكر ان الجوازه هتبقى ناجحه؟ عمرها ما تبقى ناجحه. طب انت عاقب، بتقول عاقب ابو الابن. طبعا. طب هو ابو الابن ذنبه ايه؟ اكمل لك بس وجهه نظر. ابو الابن ذنبه ايه في اب هو عايز مثلا يتجوز بنته، طالب منه شروط قد كده وهو يعني ما فيش مقدار. هو ابو الابن ذنبه ايه؟ ما هو اللي انا بتكلم، اللي بيتعاقب المفروض يعني ابو البنت. ما هو المجتمع. مثلا انا ابو الابن وابو البنت، يبقى ابو البنت هو اللي غلط، بس مش هينفع وأبو يتعاقب الابن. على زوج بنت جاي عمل غلط، بس ابو الابن ملوش ذنب. يا ست الكل، ما هو ممكن ابو الابن برضه لو جت نفس الحكايه برضه بالنسبه للبنت، يقول لك انا ابني مش اقل من ابن اخويا، انا ابني مش اقل من صاحبه، انا ابني مش لازم يتجوز جوازه، وبرضه بيكلف. طب هو ممكن ابهات ابني خلاص انا ابني مقدرته على قده، بس هي ابو الزوجه او ابو العروسه هو اللي رافض، انا عايز لبنتي احسن حاجه. هي المشكله برضو مش في ابو الابن قد ابو البنت او ابو العروسه. فاحنا عايزين نرحم، احنا يعني زي ما بنتمنى الناس ترحم ولادنا الصبيان، احنا كمان نرحم اللي هيجوا لبناتنا. هو الرق على عندك حق في دي. الرق على ابو البنت، ما تطلبش فوق المقدره عشان الشاب ده عايز يتجوز، وانت ليك ابن انت كمان لما يجي يتجوز تلاقي اللي يرحمه. خد بالك برضه في ابو ابن والد ما يرضاش لبنته عروسه فقيره. لا ده بيبقى عايز ضرب النار. فاهمه؟ ما يرضاش لابنه عروسه مع ان ابنه فقير. ابنه فقير وعايز بس مش عايز لبنته عروسه فقير. عايز اللي يسند ابنه، وعايز الورث اللي هيطلع بقى من مرات ابنه. في ابهات كده وارد علينا، وعلى فكره احنا عارفين ناس كده. فالمجتمع المجتمع اللي احنا فيه مريض، مش هنحدد بقى، هو كله مرضى، فلازم نرحم. طبعا انا مش بتكلم على الشباب، عادات وتقاليد سيئه لابعد ما يكون. مش بتكلم على الاجيال الجديده، الاجيال الجديده هم ضحايا للاجيال القديمه، للافكار العقيمه، افكار عقيمه القديمه ديت، اللي دايما يقول لك انا ولادي مش اقل من ولاد خالتهم، مش اقل من ولاد عمتهم. افكار عقيمه على فكره، فلازم نتخلص من الافكار ديت، لان الشباب ضاع. انتوا بتضيعوا ولادكم مقابل افكار غريبه، ما بيتجوزوا اغنياء وبعد كده بيفتقروا. وبيتجوزوا اغنياء وبيطلع عينهم وبيبقوا عايشين عيشه ذل، والله العظيم بيبقوا مسجونين. طب ما تدوها لواحد زي دي على قد مستواهم، زي ديننا ما بيقول من ترضون دينه وخلقه. سيدنا محمد قال من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. دينه وخلقه، مش ماله ومنصبه. نادر اما حد بيبص لها كده. ديننا بيقول كده. عشان ليه؟ انت عارف لو طبقنا ده الشباب هيلتزم بالاخلاق وهيبحث ان ده دلوقتي بقت العروسه اهلها بيدوروا على اللي عنده اخلاق، فانا لازم ايه؟ احتفظ بالاخلاق وابحث عن الاخلاق. كله هيدور على الاخلاق والاحترام، انما دلوقتي الشباب بقى بيتظاهر بقله الاخلاق وقله الاحترام. ولا عاد فارق معاه. فمش معقوله هنبقى احنا اول ناس تطبق ده، يعني عايزين كمان حد يبدا يقول انا هجوز بنتي حد. طب هو بس يقدر يفتح بيت في الايام دي، بس هو يعني حد يقدر يفتح بيت، يعني نجوز بنتنا لحد ما هو اللي يفتح بيت دي ما هي سهله برضه. هو ان شاب دلوقتي يفتح بيت دي سهله؟ صعبه والله. ده كفايه ده ايجار وكهرباء وميه. الايجارات دي لوحدها كوارث، فلوس الايجار بس. فيجي اللي يقدر يفتح بيت ويكون عنده اخلاق، مش لازم يكون يعني الشقه تتفرش سوبر لوكس، ولا لازم تكون شقه تمليك، ولا لازم هيجيبوا منين؟ شاب هيجيب شقه تمليك منين؟ تعرفوا ان قمه الفرحه ان الواحده تبني مع جوزها اكتر ما تتجوز وهي لاقيه الوضع ده اصلا هيبقى طبيعي بالنسبه لها. يعني ان اقصد ايه؟ الواحده ممكن داخله بحاجات على القد، واما ربنا يكرمهم واحده واحده كده تجدد وتجيب، بتبقى فرحتها اكتر من ان هي دخلت اوريدي لقت الحاجات دي فتعودت عليها.
بتحافظ على الحاجه ليه هي جايباها وتعبان وحاسه هي جت ازاي، فبيبقى الاحساس مختلف. ويبداوا حياتهم بشراكه. ما انا شركه. ما هم كده اتشاركوا بقى في ان هي مثلا هو اشتغل وهي جمعت وجابت حاجه مثلا كانت ناقصاها، فعارفه ان الحاجه دي جت ازاي، بتبقى حاسه بيها. بداوا يبنوا الاثنين مع بعض، الاثنين حتى بداوا شركاء وبيخافوا على بعض. اما احنا بنبداهم وهم اصلا مديونين. احنا بنبدا جواز، هو العريس ده بيجيب منين؟ هو بيروح يجيب قسط. الشروط دي كلها بيجيبها لكم، عايزين مش عارف ايه، بيجيب لكم اللي انتوا عايزينه كله بالقسط وبقروض. طب ما هو بعد كده مين اللي هيدفع الاقساط والقروض ديت؟ ما هي بنتكم. وبتبقى بقى حاطينهم في على طريق المصايب والكوارث وبينفصلوا. فشروط انا مش عارف الشروط ديت ايه الهدف منها، كل ده علشان بنتنا مش اقل من بنت خالتها ولا بنت عمتها ماديا. طب ما تبقى اقل، ما الناس طبقات، احنا ربنا خلقنا طبقات، احنا يعني مش عايزين نعترف بده ليه؟ ترخصوا الجواز وغلوا ولادكم احسن ما احنا مغلين الجواز ومرخصين ولادنا. من تاني، عايزين نرخص الولاد، عايزين نرخص الجواز ونغلي ولادنا، بدل ما احنا مغلين الجواز ومرخصين ولادنا. وكده ايه، خلصنا كلامنا. ونشوفكم بقى في اكل جديد وكلام جديد وطبليه جديده واسره ملكيه جديده، واخر الكلام سلام. خلصت بسرعه عشان سلام.